السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف كتشوفوا معايا في الصورة جواد قنانة وصوفيا طالوني. فمن بعد واحد الضجة، واحد الخصام اللي دام واحد المدة طويلة جدا، خرجت صوفيا طالوني بواحد الفيديو اعتذاري من جواد قنانة ومن العائلة ديالو. ومن بعد جواد قنانة حتى هو خرج بفيديو اللي قبل فيها المسامحة وقبل فيها الاعتذار ديال صوفيا طالوني، بحكم أن صوفيا كانت اتهمته اتهامات خطيرة وراكم كاملين سمعتوها وعرفتوا شنو كانت قالت عليه. فمنين مشى سافر عندها لتركيا، يعني كانت دائما هي كانت كتقول له اورونجينا كملوا من عندكم. فمنين مشى دا ليها اورونجينا، يعني وكيف كتشوفوا يعني جايبها لها بحال cadeau، كيضحك وكانه عاجبو الحال. وهذا الشيء اخوتي راه بزاف خرج على السيطرة وخرج على الحد ديالو. يعني شنو بغيتو توصلوا من خلال هذا ال message؟ هذا راه في حد ذاته message، شنو بغيتو توصلوا؟ لان راه كاينين شباب وكاينين دراري صغار اللي متبعينكم، فغادي تخرجوا اكيد على هاد الناس. وفي الاخير كنتمنى نشوف الاراء ديالكم في التعاليق.